السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. إخواني أخواتي، نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وفي أحسن الأحوال. اليوم إخواني أخواتي غادي نتكلموا على الجواد. العديد من الناس يتساءلوا واش عندنا الجواد واش ما عندناش، كيفاش نتواصلوا معاهم، كيفاش نعرفوهم مثلا يعني كاينين معانا تيساعدونا ولا ضدنا. اليوم غادي نطرقوا لهذا الموضوع لان هذا الموضوع هذا مهم بزاف. نبداو على بركة الله. بالنسبة للجواد، الجواد ما تيتخباوش، يعني الانسان ملي تيكونوا عنده مواليه تيكون باين، تيوقفوا عليه، تيبعثوا له اشارات، تيعاونوه في الحياه ديالو، يعني تيكون داك الشيء واضح وضوح الشمس. ولكن الناس ماشي كلهم بحال كاينين الناس تيكونوا عندهم مواليهم ولكن ما تيكونوش عارفين باللي عندهم. بحال دابا كاين بعض الناس تيقول لك اللي عنده الجواد هو اللي تيكون تيطيح وتينطق. هذا من جهه. كاينين ناس عندهم الجواد وعندهم يعني ملوك كبار، ولكن ما تيوقفوا عليهم، ما تيقولوا لهم مثلا بغينا زياره، يعني ما تيطلبوا منهم حتى شي طلب. الناس ستختلف. غادي نتكلموا على الناس اللي عندهم الجواد ولكن ما بينينش وهما ما عارفينش. كاينين بعض الاشخاص يعني هذاك الشيء معطيلهم من عند الله. ملي تيكونوا اطفال تيكونوا بحال مثلا تيحلموا الاحلام ديالهم تتحقق، او لا تيسمعوا في اليقظه شي شخص تيتكلم معاهم تيقول لهم شي اخبار، او لا مثلا تيقول لهم ولا تيوريهم شي احداث في الماضي وقعت. هادوك الناس تيكونوا عندهم الجواد، ولكن هادوك الجواد اللي عندهم تيكونوا ما طالبين حتى شي حاجه، يعني معاك حياتك كلها راهم معاك من الصغر وهما غاديين معاك في الطريق ديالك، ما تطلبوا منك حتى شي حاجه، ما تدير لهم انت حتى شي حاجه. فهاد الناس هادو ما يبقاوش ينبشوا ويبداو يقولوا خصني نتواصل معاهم، خصني ندير ليهم، خصني نفعل ليهم. فهما ما طالبين حتى شي حاجه، لان ملي تدخل الانسان في داك الباب ديال شنو بغيتي، شنو خصني ندير لك، شنو خصني نصاوب لك، وهما ما طلبوش، تيولي تاني دخل في واحد دخل من واحد الباب اللي صعيب يخرج منه. فتيكونوا عندنا موالينا من الصغر وتيكونوا مثلا تيبعثوا لك اشارات، وفي بعض الاحيان الشخص تيكون في المنام ديالو وتيسمع شي حد تيتكلم معاه، ما تيشوفوش، تيسمع غير الكلام في الودنين ديالو، يعني شي حد بحال تيهمس له في ودنو تيقول له مثلا راه كاينه ديك الحاجه، راه غتوقع، راه فلان دار، راه غيجي عندكم فلان، راه غتوقع هذه. فهذيك الاخبار كلها تتكون صحيحه. كاينين بعض الوالدين تيجيو الابناء ديالهم تيكونوا اطفال تيبداو يخبروهم بهذه المسائل، ما تيعطيوش الامر اهميه، او لا تيقولوا له انت صغير ما تتعرف حتى شي حاجه. فهذا غلط كبير. وكاينين دابا هاد الاشخاص حنا اللي تكلمنا عليهم تيكبروا، داكشي تيكبر معاهم وعلى حسب الحياه ديالهم. تيقدروا توصلوا لواحد لاج، واحد السن معين، تيظهروا لهم الجواد وتيبداو يقولوا لهم مثلا انا فلان ولا انا فلانه، مثلا لاله عيشه ولا سيدي ميمون ولا سيدي حمو، تيبداو تيبينوا لهم الشخص ديالهم وتيقول لهم بغينا ديك الحاجه، بغينا هذه، بغينا هذه. فديك الساعات هما بغاو يكشفوا على نفسهم. فلحد هاد الساعه الامور تتكون غاديه مزيانه. فمع هذه يعني ملي تيطلبوا، ما تيقول لك مثلا انا فلان ولا انا هذا، سير زور في هذه البلاصه ولا دير هذه، ولا يعني تتكون الامور عاديه وتتكون غاديه تحت طاعه الله سبحانه وتعالى. هذوك الجواد كلهم تيكونوا مؤمنين موحدين بالله سبحانه وتعالى. كاينين تاني بعض الناس تيكونوا عندهم واليهم وما تيبانوش عندهم حتى توصل واحد سن معين وتيتقلبوا عليهم، تيبداو تيديروا لهم المشاكل في حياتهم، تيديروا لهم تعرض، وتيبداو يقولوا لهم مثلا الا بغيتي الحاجه فلانيه دير هذه دير هذه دير هذه دير هذه.
فهادوك تيكونوا يعني داك الشخص تيكون اما تعرض للسحر، او لا هو دخل في واحد المعمعه اللي بعيده عليه، مثلا حاول يجرب السحر، او لا تيكون شي حد تيستدرج له عارفه مثلا في العائله ولا شي جار ولا من اي بلاصه، سواء رجل ولا امراه، تيكون تيستخدم هادوك الجواد، تيبدا تيبغي يستخدمهم وهما فيه، هو تيسخرهم وتيلبيو له طلباته، وهذاك الشخص ولا ديك الاخت اللي عندها الجواد تيبقاو يعني من سيء الى اسوأ، وطلبات الجواد ما تتوقفش، بغينا هادي دير هادي دير هادي، وهذاك الشخص دائما غادي من سيء الى اسوأ. فهذا هنا فين تتكون المشكل، تيكون عندك مواليك وتيكونوا مسيطرين عليهم اشخاص اخرين. وكاينين الناس اللي تيبداو يفتخروا انا عندي فلان، انا محلمت، انا قالوا لي انا هادي انا هادي، حيت بعض الاحيان تنقولوا الحاجه بحسن نيه ولكن تتقلب ضدنا، تيكونوا الناس تيكونوا عندك الاعداء وانت ما عارفش، او لا هذه غالبا الجواد ما تيبغيوش اللي يفضحهم، مثلا جاب لك واحد الخبار صافي انا عرفتها وغادي نكتم الامر، مني غنشوف وقع داك الشيء يعني هما ليا راه صادقين، وهما غالبا ما تيجيبوش الخبار الكاذبه. بالنسبه للناس اللي هما تيقلبوا على الجواد، تيقول لك خصني ندير له، خصني نفعل له، خصني نترك له. كاينين بعض الناس تيقول لك الا بغيتي تتواصل مع جوادك شعل ليهم، دير لهم شمعه، ولا دير الحرمل، ولا دير ما شنو داك الشيء. فهذا كل شيء هادشي اغلاط. عندك مواليك هما غيتواصلوا معاك الا بغاوك، ما بغاوش يتواصلوا معاك يعني راه ما طالبين منك حتى شي حاجه، ما تخلي الامر كيف ما هو، ما غاديش نمشي انا نقلب عليهم. الا عندي هما بغاوني، هما تيتواصلوا معايا وتيوريوني الطريق وتيوريوني شنو خصني ندير شنو ما خصوش يدار، عندهم شي طلب زياره ولا شي حاجه تيقولوا لي بغينا الحاجه الفلانيه، اولا مثلا تيوريوك مثلا واحد المقام، مثلا نقولوا غادي يوريوك سيدي علي، يعني راه مطلوبه منك الزياره ديال سيدي علي، او لا مثلا غادي يوريوك مثلا قصريه البوهاله، ولا غيوريك. هنا فين تيجي دور المقدم او المقدمه، هما اللي تيتكلفوا بهاد الامور. الانسان ما عليه الا الزياره فقط. وشغل العيالات راه معروف، يعني الحنه ديال لاله مالكه لاله ميرا، هادو البنات تيقوموا بها بنفسهم، ولكن ضروري تكون مقدمه تتشرف على هذيك الامور. كاينين بعض الناس يكونوا عندهم امواليهم وتيقول لك لا، بما اننا عندي الجواد خصني ندير، خصني نذبح، خصني ندير هادي، خصني ندير الليله، خصني نصاوب، خصني نفعل، خصني ندير. في بعض الاحيان تيكون ما مطلوب منك حتى شي حاجه، وتي الانسان تيترامى على هذوك المسائل، تيولي دخل في واحد الدوامه اللي متى ما عمره ما غادي يستطيع يخرج منها. تيوليو طلبات الجواد اما تدخلوا عليه بالعكس وتيبداو يديروا له المشاكل في حياته وتيسدوا عليه البيبان، وتيبدا يعني تيبدا يتخبط في المشاكل وما تعرفش منين، وتيقولوا هذا سحر. فكيف ما تنقولوا العارض من الجن اقوى من السحر، يعني مني تيوقفوا لك الملوك وتيديروا لك تعرض وتيسدوا عليك البيبان، ما يمكنش الملك غيجي وغيدير لك تعرض ويسد عليك البيبان الا لواحد السبب، يا اما تيكونوا شي واحد دار لك شي سحر، او لا سلط عليك هذاك الملك يسد عليك البيبان، او لا ملوكك قلبهم عليك، او لا تيكون استدرجهم تيخدم بهم هو، وتتكون ديك الخدمه يعني تيكون ما تيرحمش طلباته، ما تتساليش، دائما تيطلب من الملوك في ديك الوقت صافي تيتقلبوا، وشكون اول واحد تيدفع الثمن هو الشخص اللي عنده امواليه. ولكن كاينين طرق باش الملك اللي استدرجوا الساحر او الساحره وبدا تيخدموا لصالحه، كاينين طرق باش يرجع لصفك وتيمشي لهداك اللي دار هذا المشكل وتيعطيه علاش تيقلب، تيوريه باش يتعلم يطاول على الملوك ويستخدم الناس كضحايا يستدرجهم الاهواء الشخصيه. بالنسبه للناس اللي عندهم الملوك وتيقلبوا كيفاش يتواصلوا معاهم، فانا تنقول لهم لا داعي
باش نبقى ندخل في شي امور اللي ما غنقدرش عليها، اولا نبقى ندخل في واحد الدوامه، ولا نبقى نسمع هذا يقول لي ديري هذه والاخر يقول لي والاخرى تقول لي. فعندي مواليه الا بغاوني هما غيتواصلوا معايا، هما غيتواصلوا معايا. كيفاش غنعرف ان عندي مواليه؟ عندي الجواد ما تيتخباوش، يعني تعطوك اشارات. مثلا تتكون جالس في شي مجمع، تتسمع مثلا واحد ليستوار، واحد القصه، واحد الامر وقع، مني تتسمع ديك الحكايه تتحس بانك ديجا سمعتيها في وقت اخر ولكن ما عرفتيش فين سمعتيها. هذا دليل على ان عندك الملوك وهما توصلوا لك هذوك الرسائل. عندي الجواد وبغيت نتواصل معاهم، هما كيف ما قلت غادي يتواصلوا معايا، غيجيو غيوقفوا عليا في المنام. كاينين الناس اللي تيشوفوهم في اليقظه، يعني مثلا الا شفت العيالات، يعني امراه وقفت عليا فتتكون معروفه شكون. في الغالب في العيالات لاله عيشه هي اللي تتوقف. عندي الرجال، تنشوف راجل تيتكلم معايا وتيبقى باش نعرفوا شكون الملك على حساب الصفات ديالو، يعني باش نفرزوهم بالالوان ولا على حساب المناطق اللي هما فيها. بحال دابا مثلا غنقولوا عندي الحمر، ما شفتش انا حتى شي شخص، ما وقف عليا حتى شي شخص، ولكن شفت واحد المنام، شفت راسي في القرنه، يعني راه باين شكون. شفت راسي مثلا في واحد المقام ديال الحمر، راه معروف شكون. شفت مثلا نقولوا حلمت بالعيد الكبير، معروف شكون. بحال هاد الامور، يعني ماشي ضروري غنبدا نقلب. انا عندي مثلا سيدي حمو خصني ندير له هادي ونشعل له الشمعه وندير هادي ونبخر وما شنو ندير باش يجي عندي يهضر معايا. هو اللي بغى يجي عندك غادي يهضر معاك، راه غيجي غيهضر معاك. في حاله وحده فين حنا تنتواصلوا معهم، ولكن ماشي الناس كلهم اللي تيتواصلوا بهذه الطريقه. الناس اللي تيتواصلوا بهذه الطريقه هما اللي تيكونوا الناس الشرفاء اللي عندهم وليهم من جدود لجدود، يعني من الاصل ديالك، من الشجره ديالك معاك. هادوك الملوك من صغرك وهما معاك. فهادوك الناس تيكون عندهم التصريف شنو هو؟ انا ديجا تكلمت في هذا الموضوع، ولكن على حساب شي تساؤلات ديال الناس تكلموا معايا في الواتساب، يعني بغيت نوضح هاد الامور. التصريف هو تيكونوا عندي الجواد وتتكون كلمتي مسموعه. مثلا نقولوا الانسان بغى مساعده من هذاك الملك، يكفي انه يتكلم معاه، ولكن يتكلم معاه من يكون وحيد، ما يكونش مثلا جالس في واحد المجمع ويبقى الا عيشه انا بغيت كذا وكذا، سيدي ميمون، الا ملكه. لا، فهذا اكبر غلط. يعني داكشي تتكون في سريه بينك وبين الملك ديالك، ما يسمعك حتى شي حد. بعض المرات تتهضر في السر ديالك، وفي بعض المرات ملي تيكون الانسان مغلغل ممكن يتكلم بصوت مسموع ولكن يكون وحيد. يعني مثلا غتدخل لبيتك ولا غتمشي لشي بلاصه اللي ما غيسمعك حتى شي واحد، وغادي تكلم مع الجواد ديالك غيسمعوك، وهما اصلا تيسمعونا. ملي تتكون مثلا جالس وتتهضر عليهم، كاينين الناس تيبقاو يسبوهم وتيقولوا عليهم كلام قبيح، فهما تيسمعوا وتيرجعوا تينتقموا، لان تيكون الملك ما ماديك حتى بشي حاجه وانت جالس تهضر عليه. انا ما تنخافش، انا ما تنديرش، انا ما يصاوبوليش، انا ما يفعلوليش، فتيسمعك. وخاصه عاوتاني في بعض الاحيان تكون تتخاطب شخص عنده الملوك وتتبقى تهضر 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 وتدخل في شي اشياء اللي ما خاصهاش تقال. الملوك راهم تيسمعوا، حتى شي حاجه ما تتخبى عليهم. وكاينين بعض الناس
ما عندهمش الملوك، ما عندهم حتى شي حاجه، حياتهم عاديه. ولكن مثلا تكون شي صديقه ديالهم ولا شي صديق عندهم مواليه شريف، يعني عنده التصريف، كلمته مسموعه، يكونوا مثلا واحلين في شي مشكل، ولا عندهم شي ضائقه ولا شي حاجه من هذا القبيل، تيمشيو عندك الشخص تيقولوا مثلا ادعي معايا، ولا اطلب معايا مثلا الله سبحانه وتعالى. هادشي كله اللي تنتكلموا عليه تيكون بإذن الله سبحانه وتعالى. حتى هذاك الملك تيخدم بإذن الله سبحانه وتعالى، لأن إلا بغى الله سبحانه وتعالى أن داك الملك يستجب لك راه غيخليه يستجب لك، وإلا ما بغاش يستجب لك راه ما غيبغيش يستجب لك، واخا ما شنو دير. تيطلبوا هذاك الشخص تيدعي معاهم مثلا، او لا تيطلب الجواد مثلا يوقفوا معاه في هذاك الغرض، فهنا هذاك الغرض تيتقضى. اما باش يجي شي حد يقول لي انا بغيت مثلا واحد الامر وغادي نمشيو مثلا وغادي نذبح وغندير وغندي الزياره وغنصاوب وغنفعل وغنترك، راه الا ما بغاش يستجب لك الملك واخا ما شنو دير. وإلا كان الملك مثقفو شي ساحر، واخا تجيب ما عرف شكون، واخا ما شنو دير، واخا تجيب 1000 فقيه ولا اي واحد يخدم لك مثلا شي خدمه ولا يصاوب لك شي حاجه ولا هادي، حتى شي حاجه ما تتقضى. يعني تيكون هادوك الملوك مثقفين. وفي بعض الاحيان الملوك هما تيتقلبوا عليك، تتكون درتي شي غلط، اولا مثلا دخلتي لشي مكان ما بغاوهش هما، تيتقلب عليك، تيولي يعني داير لك تعرض في حياتك، واخا ما شنو دير تيبقى داك التعرض، تيولي خصك يعني تفاوض مع داك الملك ولا هذيك الملكه. في بعض الاحيان تنمشيو مثلا تندخلوا لشي عتبه، مثلا تمشيو نزوروا شي صديقه ولا شي صديق ولا العائله، ولا تندخلوا لواحد المنزل، تندخل صحه سلام، تيخرج الانسان بدقته، تيتسدوا عليه البيبان، تيوقعوا له المشاكل، تيوقع في شي مسائل اللي ما مفهوماش. هنا تيكون هادوك الملوك اللي عندك، هادوك الجواد، هاديك المكان اللي دخلتي له ما بغاوهاش، ما ارتاحوش في هذاك المكان، تغيروا من دخلتي لهذاك المكان. اولا تكون هذيك العتبه اللي دخلتي ليها فيها سحر، يعني سحر اسود، سحر التفريق والسحر البغضاء والى غير ذلك. تيكون هذاك الملك يعني اون فوا دخلتي لهذيك البلاصه صافي الملك تغير، ديرونجا، تيولي المشكل عندك انت، تيولي هذاك الملك داير لك المشاكل في حياتك. بالنسبه للناس اللي عندهم الجواد وغارقين وواحلين وتيشوفوا ناس في المنام تيصلحوا لهم امورهم ويقدوا لهم طريقهم، وفي بعض الاحيان تيشوفوا المضاربات وتيشوفوا القتلى نايضه والعيالات مضاربين والرجال مضاربين، فهادوك الملوك تيكونوا اما ديرونجاو بالسحر، او لا تيكون شي حد سخرهم لك وتيوليو بالنسبه لك عوارض. اشنو شغلو الشاغل؟ الملك جالس وتيتسنى، فين ما حط لواحد يدو تيدير له تعرض، تتولي هذيك هي وظيفته. تيخصنا نشوفوا شكون هذاك الملك، باش يجي شي واحد يقول لك لا غنصرعو غنحيد غندير غنفعل، فكل شيء هادشي اغلاط. خصنا نعرفوا شكون هذاك الملك اللي داير تعرض، وعلاش داير تعرض، نتواصلوا معاه، وديك الساعه تيتحل المشكل. العديد من الناس تيحلموا بالنزاعات في الاحلام ديالهم، المضاربات. انا تنشوف الاغلبيه ديال تفسير الاحلام اللي تيتحط ليا، الناس تيشوفوا النزاعات المضاربه والقتلى نايضه وما تيفهموش علاش. ها اللي مضارب في البحر، اللي مضارب ما عارفين كل واحد شنو واقع عليه، فهادوك راه بعض المرات تيكون الملك ديالك والديرونجا ولا تقلب عليك بديك الطريقه، ولا هكاك تيدير لك عارض، فهذاك العارض تيكون مؤقت. كاينين بعض الناس تيقول لك لا عندك العارض خصو يتحيد. شكون هو العارض؟ العارض راه ملك، اي ملك من الملوك ممكن يخدم لك في الخير، ممكن يخدم لك في الشر. يعني ترصد في الشر تولي لك عارض، مثلا سيدي حمو، سيدي ميمون، المساويين، الغباويين، حتى البهالة هما تيديروا العوارض، العارض ديال البهالي. يعني شنو نقول لك، واحد الطريقه غريبه. فمبقاش الانسان يقول لا هذاك عنده غير العارض. وشكون هو داك العارض؟ داك العارض راه ملك،
لان الاغلبيه ديال الناس تيسالوني تيقول لك لا عندي العريض خصني نحيدو، خصني ندير له، خصني نفعل له. العريض ملك من الملوك. الملوك اللي عندنا راه يخدم معاك، يولي غادي في جنبك وغادي معاك مزيان وتيقاد لك امورك وتيساعدك وواقف في ظهرك، او لا ممكن يتقلب عليك في لمح البصر، ولكن تيتقلب بفعل فاعل. وبعض المرات تنكونوا حنا اللي درنا الغلط، حنا اللي درناه بيدينا وما تنكونوش عارفين شنو درنا. اما تيكون مطلوب منا شي طلب ومثلا قلنا الا جاني مثلا نقولوا ابسط شيء غير الزياره، الا جاني شي رزيق غنمشي مثلا نزور الشيخ الكامل في المثل، تيجي داك الرزق تنميك، ولكن هما راه لا، هما ما تيكونوا عارفين، تيعطيوك واحد المهله وتيبقاو يشوفوا شنو غادي دير. الا مشيتي في ديك الطريق ودرتي راسك باللي ما تتفهمش، شديتي داك الرزيق، راه تيديروا لك واحد المشكل وتيديو لك داك الرزيق وتيديو لك اكثر منه. وإلا وفيتي بالوعد ديالك راه هما غاديين معاك مزيان. وكاينين الناس اللي تيقول لك الا تحلي داك المشكل انا غندير وغنفعل وغنترك، اون فوا تيتحلهم صافي ما تعقلوش عليك، لان معروف على طبيعه الانسان تيدير بحال هاد المسائل. كاين اللي تيكون تيخاف وتيكون وفي كيف ما يعطي الوعده تيوفي بها، وكاينين الناس اللي في بعض الاحيان تيجي غير شي حد تيقول لك مثلا الا وقفتي معايا في هاد الغرض انا ما تعرفوش شنو غندير لكم، اون فوا تيتقضى الغرض صافي تيدير بحال لا ما عمرو ما عرفك ولا شافك، وفي بعض الاحيان تيولي حطك في القائمه ديال الاعداء. فممكن حنا نديروا هاد الامور مع الناس، ولكن ما نقدروش نديروه مع الملوك لان العاقبه تتكون وخيمه، وهذا التصرف تيديروه الناس اللي ما عندهمش الضمير. فاللي النصيحه اللي غادي نقول اللي عندهم الجواد ما يبقاوش يقلبوا ويبداو يسمعوا دوك الوصفات الغريبه ويبقى يقول لك هذا دير هادي دير هادي. فإلا عندك جوادك راه هما تيجي يتواصلوا معك، هما تيجيو عندك وتيوقفوا معك وتيبينوا لك بعض الامور. الا وقعتي في شي مشكل تطلبهم بينك وبين نفسك، يعني بينك وبينهم تتكون داك الامر بين جوج، انت والملك ديالك، ما تدخلش فيه طرف ثالث، وما تيكونش دوك الطلبات وداك الشيء تيكون مسموع. اغلبيه الناس اللي عندهم التصريف ما تيحتاج لا يمشي عند فقيه ولا عند شوافه ولا عند حتى شي واحد، غير تيهضر بينه وبين الملك، يهضر معاه، تيطلبوا على شي حاجه تتنفذ في لمح البصر. ولكن كل شيء هادشي تيكون باذن الله سبحانه وتعالى. كاين الناس تيقول لك هادشي شرك، هادشي، هاد الامور ما دخلاش في الشرك، لان الله سبحانه وتعالى تيسخر لك واحد الجواد تيخدموا معاك، يعني هادشي ما عندوش علاقه بهاد الامور اللي قلنا. الا عندكم شي تساؤلات، شي استفسارات، شي طلبات، ابعثوا لي في التعاليق وغادي نجاوبكم. الناس ديال تفسير الاحلام الفيديو الجاي غادي نحط لهم التفسير ديالهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.